الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن نبينا محمدًا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إمها حمد ثناء تعريف حق جنبني عالم توقيري معي الله سبحانه وتعالى. بعد جبر هوني موني تقوى ورين أنيا ورينج مچم منوي عدوان النوي معي الله فيما حق جنالكم بفيهن إله كونوا كمشا إله إكو وانت كمن هكي وان إلهي كم كمج مچا كل دو وانت إله أدي علمنج مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم يكي إله على كمشا رسول كما بسكيوان إكليك فانو مچا صلوات سلام بركة لفان ديو بصلوات سلام بركاتوغا قيامة همين إبيكالون نهيغوتوغا تباويها بيكو شامل كرفان ديو إيفه دندما مسلم أخونا أقول لك أميل لنفس شاتي متى كنا معي الله بروتي وتقوى وريوما نصيحة تري وصية كرم إله وحي كرفا أنغوا فاوا بس فلق مانا غاوني إيمان بالجميع سكنة إله التقوى وريوم حق جنوا قطغات يباميهم الله التقوى ورواش أدي مسلمون كم غاوا حال من ويتباميهم مرنوا هشكمه ما الله أرتكن هم كشورون أقوم من جميع دينك فريها مدينة ألوكم إترد فردنا جماعة جمدوغا مدومات ركما ريوتي أخلاق إسكورما ميديم بارو على كم ينهرما أكوغابس مدومات ركم فدا أخلاقي ريوتي صفتك مدينوغ مهم بايكن دن ميدو مدو إجكهلا ميدو إميه كم معي الله تدوم بدكوا رحمة اللفافي ألكم منوي نمادا روديا حجا زكاة فدا ألوكنتم أدا كرمون مدين فريها مبيكم غا منوي ندك مسلم أخونا أقول من جتريغا فرول تكركات ريوما إكوغا سنة نمادا سنة روديا صدقاء كرم فدا هيوم الكراميهم ولي مندي إنما وسيتا ميكي إفدا هيولا فاميهم جتريغا بس ميست كنا معاملة كرمغا هاروكشي كما دون دينما إهم ميهم كنت كما فنكرم فدا وترو صفتا هرلا فاهنك إغتون دبسوي دكولو ريوان جه كم هندقا شرعي همتكوا منغر تفهن لا ديوما ويفاري فدا معاملة توغا إهم ميهن رياية نكرم فدا كان أشجن فهن تنفر مسلم أخونا أقول من قالوا بيت نبي محمد صلى الله عليه وسلم إكده فانوغ أهول ورنا أصحابنا أوترنا معاملة كرف مغا جنغلو وافاوني مردما تريكما أوغا تريكمغ ماتيوري أخلاقو أدكيتم دشمننا معاملة كرف مغاوس
iskure vevi madumatiri kama ogatiri kama hikmek wanta kamuge sifa fuluta argumenge namuna kan argumen balan jeheni ema sahiba sallallahu alaihi wasallam ge khulugu fuluta ma in allah ekaman amur kurava argumenna wahi kurava engebi لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا ماني هما كشور الله رسولا كباغا تباميهن ريوتي بجنبا نمونا يفي أي الله قدر ما يا آخر الدوها الله قدر ما يا آخر الدوها ثوابا يدي adi gina ginang Allahu handuma kura kamugawa mihekash muslim akhunne mistakunna oga teriko muamala kurmaki main Allahu nuhanu lobedi gannawa mativeri wegem wasifai nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadis kuravi inna Allah rafiqun yuhibbu ar-rifqa wa yu'ti 'ala ar-rifqi ma la yu'ti 'ala al-'unf ماني هم كشور الله سبحانه وتعالى أوغاتري وانت إله أوغاتري وما لوبي وديغنوته أدي إله وركش كما قد بدوك ندك أدي إله هركش كما قد بدوك من ندف وثوابا درميا إنوم بسهيوكا أوغاتري كما مدوماتري كما devvavai muslim akhunne duniya ga kibur weriwe bodawe gen fir'aunu ge gata main allah ge matwi rasula musa alayhi salam fonu be hindu enoba fir'auna mukhatab kurva wa hakfu dekkoma main allah musa alayhi salam wahi kurvi basful takameduga visna fikur hinga wala fir'auna ki bodo kafire kalange kama dawa konguruno nuban nulafa aniya bari nama wes ena ya mukhatab kurama angawa fa wani wes maduma atri kama ekuga man Allah wahi kurvi idhaba ila fir'auna innahu tagha فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى ماني فرعون قاتت يا قدبي كلم وداك النواش هم كشورون اينا انيا وري حد فنلا هنگجه فهم دمات ربهون تيدبي كلم اينا يا بس فلو ودال واش اي اينا هندم كنو تبيروتي بيتو اكموغه امي دوغي مي ايتوغه مانا دهوا غتوغا دين قبول نكرا نبان لفامي هنا مخاطب قران بس islam din gowa lavani madumatiri hamahimen gowa levumu efadami honge maccaves harukashkan dekku menne viiru algon men muslimun ekakoneka muamala kurairu ogateri kama madumatiri kama tawadu verikan iskurun ma awda kan bodwe gembe muslim makhunne algon menge teren kumme be fulakus كيرت قرآن فنكم بسنا في نما معاملة تكا غولي جينا غنا آية تكين ألغون منا فنان إن كمون ألغون منجي معاملة تفان جهني إسلامي هما تكفته فوري هما معاملة تكا تماغي فشون إهم مسلمة كان إفس جلو مدامي هكي فوري هما مسلمة كان نواني كمان إشارة كرفا كيت رسول صلى الله عليه وسلم حديث كرفا فاوا بس فلق مانا غاوني حقيقي مسلمكي إناغ دولا أتوغ نباكمون إهم مسلمون سلام فيجن فامي هاي أدي سكاليك فانو حديث كرفي من عوتي حظه من الرفق فقد عوتي حظه من الخير ومن حرم حظه من الرفق فقد حرم حظه من الخير ماني مدماتري كمميها كاللبن ونصيب لبجميها دناش فيهو كمون اينا يا لبن في منورو دفيج كان كشوره ادي
وقاتركم صفام محروم بجميع هذا الناس فيهرها هيكمكم إنا محروم وجكن دناش إنكم وقاتركما هتركم إنكم وقاتركما هتركما مدماتركم من بركو دفنغدي ما الله حضرتك جنا جنا دعاء كربة مسلم أخونا دنيا كنكوتوغا إسلام دين فتورني إدينوغي أهول ورين ريوتي أخلاقا أوغا تريكما مدوما تريكمغي معاملة كوغين ثمامة بن أثال رضي الله عنه إسلام وداغين حادثايا نكم بسنوا أدو السوا إكدك فانو هيرو كوغين جنبي مسكتوغي تنبغا باندبنو هندو نبيا صلى الله عليه وسلم إكدك فانو غاتا وداغين ورن اوغا تريكماك واكفر دكوا معامله كرفي ام فهم اكدك فان اسلام ويكن اعلان كرفا رسول الله صلى الله عليه وسلم يد النبي محمد غفانه ما إن الله غندي بنمه ميغي كوري ميبمتيغا كنيك فانو مون فلفور اهور النفرت كرا اهم مون النوانه nama wesmiyedo kanege fanuge munu fulaki ahuren emme dekehiva munu fula vejje adi kanege fanuge dina vure bodan ahuren nafrat kura ehen dine nuwes veme nama wesmiyedo kanege fanuge dina ki ahurenge gatuga emme lobweti din kamuga wejje me muslim akhunne دين وري مسلمكي اهم مي هن مدغوكم اميل نفسك بدل هفا ميها انو ايغه بدلوغا دين وري مسلمكي معاف كورون اسكورا ميها اي ما الله حدثك ودرميان ادميها ما الله وحي كرفي وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين ماني نباك مك جزائك يا إفدا نباك مك فهي نباك مك في ميها كان عفوك الصلح بجميها ثوابوني الله حضرتك هم كشورون إله أن ياورين دك لو بيودي نغنوت رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث كرفي من كظم غيظا وهو قادر على أن ينفذه دعا الله على رؤوس الخلائق يوم القيامة حتى يخيره في أي الحور شاء ماني ميهكو كمكا روليس اكمك بدل فمك مچا كولدان وگين با هادو غامس ايرولي ماتري كوفينما ما إن الله إنا جمتوري كان هام كرم قطن قيام الدوهم ميسون تريغا إميه كان نداء إفوانته دين إنا سورك إفدوا إنا بين وهور العينة اختيار كرمان إنا ين اختيار دبينتي هدوا بدكور في ألمنج بري الله ألمنج ألو كنتك إمها معاملة توغا إبا إله رسوا مغا توفيق دفوان ديب ألمني إمها كنكمغا ألمنتكا هوري ريوتي نمونا إكمغا إبا إله فنوفي رسول محمد صلى الله عليه وسلم يتبابي إكاليك فانو أخلاق صفة بغن بيهكمغا دفوان ديب حقيقي مانا دين التباوم توفيق ألمن إمنا من وركرفان ديب على من جفا فسوا سور جيجي متر نيومن على من إمنا من وركرفان ديب بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله رب العالمين، فقد قال الله تعالى: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. إمها حمد تعريف ثنا حقوق ونيمان الله إله منوي حقوق ألوكم بفهم إله كنوا كما شاء إله إكو أنت كمان هكيوان أدي محمد غفاني إم فوق نبيا كما شاء رسول كما بسكيوان من الله كده غفانا شاء كده غفانو إمها آل أصحابنا صلوات سلام بركة لفان ديو يفهو دنب مسلم خنة من الله بروة وتقوى وربلفه من الله وحيك رفا أنقوافا بس فلق مانا قاوني إدوهيقا الله حدوة التباميهم رجوع كرفين إدوهكا تباميهم بروة وركات رواش دينكم من نفسكم نفس هو داقين كم جزاء إدوهم لبينته أدي أور النبي إنساف النكر فيهده من الله أرتكن نبي محمد صلى الله عليه وسلم حديث كرفين حرم على النار كل هين لين سهل قريب من الناس ماني ميستكن أوغاتري مدوماتري معاملة كرم فسيها ميستكن غاك كم بحتا كم مميهكا نارك حرام كرفين به حديث نبي صلى الله عليه وسلم حديث كربي بس فلق مانا قابي جبامي هن نركاق أهول ورنق وآها كابون دفن هجي صحابين دن نبي آده حديث كربي كل عطل جواض مستكبر ماني أي هاروكشي أدب كودا بودا كبور وري باطل قطغا جدل كورا كم ميهك بيد حديث أقول منا لبت نبي محمد صلى الله عليه وسلم بيان قد وفا بني كبر وريك من نتي مدمات ريوما أوغات ريوما كي سوروجه إمي هايا لباديني سفيك أدي بودا وما هين هاروكما رولي وريك مكي نركي مغودك كادي كن ما الله أرتكم ديوتي كتوغا ميستا كنا معاملة كرا بيحكم غابلف أدي ما الله غرسو من أداغن سورغي أهول ورينغ تريم ومتكا إكا كونكا تواضو وريوي إكا كونكا ودك لوبوي أوغا تريوا بيحكم غابلف ما الله أقول من إمن إكا مغيهو توفيق من ورقور الواش مسلم أخوني ورم متبري أمركم ما الله أمركم رفا وحيك رفا إنجبي إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ما نيهم كشور الله إله ملائكة النبي يا جماعة الصلاة اللفته إمام بجميس تكون إمام بجميس تكون تباميهم إكليك فام جماعة الصلاة اللفون دي دعاء كراش أدي كليك فانو جماعة السلام لفون دي تباميهم جنا دعاء كراش اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة والتابعين وعنا معهم بكرمك وجودك وإحسانك يا رب العالمين. هذا وابركور في علم جبري الله ما نبي محمد قفانا شايك اللي قفانو قال أصحاب الصلوات سلام بركة لفان دي
أدي تنمغلي بداغ انتبه هتر خليفة إن شاء أمها أصحاب بيكلنا تابي بيكلنا رسل لفاندي هدوا بركور في ألمن جبري الله ألمن ألمني ميستكون نان هيتري ريبتي كتوغا معاملة كورا هيولا فابيكم غا لفاندي ألمني ألمنجي أمين نشا دارين نان أوغا تريبيكم غا لفاندي ألمنجي ترين إمها روغا تكا بلي مدوكان فيلواندي بل ميهن الشفاء دبا دولها صحة عافية قتوين يوم على من إمنا من ورقر فاندي حدوا برقر في على من جبري الله على من جراج تيا كرفا تيا كندم حتى واندي مسوري كما إمبري كما داندوري كمغا بركة لفا فودون تري كان يتورو كرفاندي راجع سعودي سناء حلال كان كمغا ورقد كرفا تيا كما فاقتك من ورقر فاندي هدوا بركور في على من جبر الله إسلام دينا دنيا كان إسلام كم كن هنجما إبايلا خيار كرفا فوا فرايت كان هداية نصر توفيق دفان ديو على من جتره مروي قصفا ميهنا ديرتي بينج فافو سوا رحمة لفان ديو دنيا جا بسيو كان آخرة جا بسيو كان دفا نركا عذاب على من مت كرفان ديو اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين وفي كل مكان اللهم كن لهم عونا ونصيرا اللهم كن لهم عونا ونصيرا اللهم عليك باليهود الغاصبين اللهم اجعل كيدهم في سفال وأمرهم في وبال اللهم من أرادنا وبالإسلام سوءا فأشغله في نفسه واجعل تدبيره تدميرا له يا رب العالمين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة